المهم دونك خلينا قلنا في لو نحيد هاد الكارت من ورا بعدا. قلنا خلينا في البروفيسيون. المهم درنا هنا سميتو. دابا حنا في ليكريتور ديال لو ريبريز. بون ليكريتور ديال لو ريبريز كنديبيتو هاد لو كونط هذا اللي عندنا هنايا ياك. provision pour dépréciation des TVP ou crédit reprise sur provision pour dépréciation des TVP. لي نيميرو د كونط عندنا هذا كيبقى هو يعني 3 9 5 6 وهذا عندنا 7 5 9 4. دونك لي تي بي هما مختلفين في حاجه وحده وغير في كاستيون ديال ليكريتور زعما مش شي حاجه. الاشكاليه اللي كاينه هنايا عندنا في التي بي هو انهم متكتبوش لانتيتيلي بحال هكاك. يعني كنكتبو هنايا دي ا بي بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير وني كنكتبو دي تي بي. يعني غادي تكتب مثلا دي ا بي pour dépréciation des IMO financières ou provision pour dépréciation des TP. نفس الحاجة هنايا هاد البروفيزيون كتبقى هنايا و هاد الريبريسيون بروفيزيون كتكون ديزيموبيليزاسيون فينانسيير في لو كا ديال لي تي بي. هادو في لو كا ديال لي تي بي وهادو في لو كا ديال التي في بي. هنايا كي قلتلك هنايا كتبقى هاديك بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي وهنايا كنديرو reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations financières. Donc هنايا هادشي اللي كاين في تي في بي و لي تي بي. نشوفو لي كريونس خدامين بلا ميم سميتو بلا ميم لوجيك ديال تي بي وديال تي في بي. دونك اللوجيك هنايا يعني غادي نخدمو بنفس الحاجات. نلقاو البروفيزيون 2014 من بعد نلقاو بروفيزيون 2015 ونقصو ديال 2015 على ديال 2014 باش نلقاو فان كونط واش الا كانت ناقص. يعني لا ميم لوجيك سميتو نديرو ريبريز ولا نديرو دي او بي. غير هو هنا في لي زانتيتولي ديال سميتو كنكتبو هنايا دي ا بي. باغ كونطخ هنايا كنكتبو بروفيزيون دي او بي dotation exploitation de provision sur on est dotation aux provisions. Donc les écritures هنايا شويه مختلفين. دونك ابدا تفكرت هنايا لا بروفيزيون ديال 2014 فاش كنجيو كيكون عندنا مثلا هنايا الكريونس ب 120000 ريغلومون 100000 ياك. هادشي تيكون بالتي تي سي. كنجيو كنكتبو هنايا داك المونطون طاطاط وهنايا الاش تي لو سولد هو لو كريونس ناقص ريغلومون. كنديرو الاش تي ديالو يعني كنشدو هذا نقسمو على 1.2 ويعطينا هذا. لا بروفيزيون 2014 كنحسبوها ديما على لا كريونس وديما فاش كنحسبوها على لا كريونس كتكون هادي بالتي تي سي والغالبيه ديال الوقت كيعطيوها لك بالتي تي سي. وحنا فاش كنحسبوها بالبور تاكس ضروري.
عندنا لا بروفيزيون 2015 كنحسبوها من جوج جوايع، كنحسبوها من السولد ولا من لا كريونس على حسب لينونسي. الا قال لك بروفيزيون 2015 وحبس، ما قالكش، ما انديكاش شنو انا زعما شنو غادي ديرو، يعني غادي نمشيو نيشان غادي نديروها على السولد ياك. الا قال لينا بروفيزيون بحال مثلا 50% دي كريونس، غادي نرجعو نديروها من لا كريونس. علاش؟ لحقاش غادي يكون ديما الا قال لك ديك كريونس غادي يكون الريغلومون ما دارش، يعني ما دار حتى ريغلومون، يعني غادي تكون لا كريونس كتساوي السولد. تفهمنا؟ نقول لك علاش. لحقاش هاد لا بروفيزيون 2014 هاد شنو دير بحال هكا. لا كريونس كاين هنا هي بحال مثلا 120000. هاد 120000 هادي كريونس في 2014 ياك. هنايا هو سميتو هو لو 31 12. يعني هنايا غادي نديرو الريغلومون على لا كريونس اللي عندنا اللي هي 12. من بعد جاو لهنايا وقع واحد الريغلومون اللي هو هذا. لحقاش هاد الريغلومون هذا ما كيوقع حتى من مورا 2014. باغ اكزومبل هنا خسرنا 2014، هنايا لو 31 12 2014 لانفونتير ديال 2014 بحال ما توقع الريغلومون. هنا الريغلومون باش ب 100000 ياك. فاش كنجيو هنايا لانفونتير ديال لو 31 12 ديال لانفونتير ديال 2015 كنحسبو هذاك لا كريونس. علاش؟ على الريزولطا ديالنا. الريزولطا شنو هو؟ هذا ناقص هذا اللي سميتو كيعطينا واحد لو سولد. هنايا لو سولد اللي هو هذا. داكشي باش حنايا فاش كنجيو نحسبو لو بروفيزيون ديال 2014 كنمشيو لا كريونس، وفاش كنحسبو ديال 2015 كنمشيو للسولد. من غير الا قالك بروفيزيون بحال مثلا 30% ديال لا كريونس، ديك الساعه كنرجعو لا كريونس. دونك عندنا حنايا واحد القضيه هنا في لي كريونس، هو انه داك الكليون تيكون عندنا في الاول فيدال ياك، وني من بعد فاش كنديرو عليه بروفيزيون ما كيبقاش فيدال، يعني كيتحول من واحد ليطا اخر. كنسميو هاد الشيء كنسميوها لو روكلاسمون. كنروكلاسيو داك الكليون، يعني كيكون كليون فيدال من بعد كيولي كليون دوتو او ليتيجيو. دونك غادي نبداو دابا، غادي نشوفو كليون دوتو ليتيجيو. يعني اول حاجه اون فوا كنديرو بروفيزيون، يعني في 2014 سوا في 2015 الا كنا روكلاسينا هنايا وكانت بروفيزيون حتى هنايا صافي ما كنعاودوش نروكلاسيو. الا ما كانتش بروفيزيون هنايا وكانت هنايا دونك ما كنروكلاسيوش هنايا وكنروكلاسيو هنا. يعني اون فوا تكون عندنا اول بروفيزيون على داك الكليون كنديرو روكلاسمون، من بعد ما كنروكلاسيو من غير الا خلص لينا لا كريونس كامله. من بعد ديك الساعه كنروكلاسيو كتسمى روكلاسمون وكنديبيتيو الكليون. المهم تشوفوا لي زيكريتور. نمشيو دابا لي زيكريتور. دابا عندنا الروكلاسمون كي كيتكتب. الروكلاسمون عندنا كنديبيتيو كليون دوتو ou litigieux ou كنكريديتيو كليون. برانسيب د لا بارتي دوك، يعني عادي هاد لوبيراسيون. من بعد سيبوزون مثلا هنا عندنا دي اب ياك، كنجيو دي او بي باردون، كنديرو دي او بي كنديبيتيو دي او بي بور dépréciation des créances de l'actif circule. Aucun crédit de provision pour dépréciation des de clients et compte
غطاش. لي نيميرو د كونت هذا 3 4 2 4. هنايا 3 4 2 1. هذا 6 1 9 واقيلا 6 وحدة أخرى مبقيتش عاقل. وهادي 3 9 4 شي حاجة. المهم هادا هو واحد بغيت 3 ديال الأرقام الأولى. دونك هادي في الحالة مثلا دابا هادي إلا كان عندنا كليون عادي ولا انسولفابل. انسولفابل يعني ولا دو تو اوليجي كنغوكلاسيو من بعد كنكونستاتيو الدي او بي. دابا سيبوزون دابا هادي في حالة ديال عندنا 2014. دابا ها هو عندنا دي او بي هنا وعندنا هنا دي او بي واحد اخر. لقينا هنا في لوبسيرفاسيون واحد دي او بي واحد اخر. غادي نجيو هنايا نعاودو نفس الكتابه ديال هادي بداك المونطور اللي لقيناه هنا في هاد الدي او بي هادي اللي هنا. دونك و سيبوزون كانت ريبريز كنديرو هادي ونديرو من موراها هادي هكا اوكراسي ومن بعد كنديرو هادي ومن بعد كنعاودو نديرو ليكريتور ديال الريبريز. ليكريتور ديال الريبريز كي كتكتب كتكون بروفيسيون ديما نفس البرانسيپ. ديما هذا اللي كيكون هنا مكريديتي كنديبيتو بروفيسيون بور ديبرسيون تا وكنديبيتي كنكريديتيو ريبريز sur provision pour dépréciation de l'asset. دابا في الحالة ديال لا بيرت عندك عندنا جوج ديال الانواع. عندنا يا اما بيرت من مورا كيكون عندنا كليون كيمشي نيشان البيرت ولا كليون دوت و ليتيجيو وكيمشي لا بيرت. شنو الفرق؟ هذا كان عندنا كليون فيدال واحد الوقت دار فايد ما بغاش يخلصنا. واحد الوقت ما عجباتوش المارشونديز ديالنا متلاش باغي يخلصنا. باغ كونطخ هذا كليون دو او ليتيجيو ديجا كان ما بغاش يخلصنا. يعني ديجا كانت عندنا بروفيزيون هنايا في 2014 مثلا كانت عندنا ديجا بروفيزيون 2014 ضدو. يعني ديجا تروكلاسا في 2014 ومن بعد غادي يديرنا البيرت. الفرق اللي بيناتهم المهم بغي ماشي شي حاجه. كان ديما داكشي اللي في الديبي كيبقى في الديبي كنديرو بيرت sur créance irrécouvrable ou كنزيدو نديبيتيو لا TVA état TVA فاكتوري. دابا هنايا كيكون على حسب. الا كان هاد لوكا هذا كنديرو كليون ولا كان هاد لوكا هذا و كليون دوت و ليتيجيو. يعني يا اما كنديرو هذا يا اما كنديرو هذا على حسب واش ديجا غوكلاسينا ولا لا. الا كان كليون مشي نيشان لا بيرت ما كنغوكلاسيوش عاد كنديرو لا بيرت. كنديرو لا بيرت بالكليون ماشي بسميتو. دونك هنا شنو كنديرو كنشدو لا كريونس كتكون عندنا هنايا قلت لك هنا كيكون عندنا داكشي بالاور طاكس هنايا. يعني هنا ديجا خدينا لا بروفيزيون قلت لك كناخدوهم بالاور طاكس ضروري. يعني هادشي اللي خدينا هنايا كيتكتب هنا لا بيرت كتكتب هنا من بعد كنحسبوا عليها التي في وكنديروا هنايا ومن بعد كنجمعوا هادو بجوج وكنكونستاتيوهم هنا. دونك هادشي اللي عندنا يعني لو ميم برينسيپ اللي كاين عند لي كريونس كليون اللي كاين في التي في بي اللي كاين في التي بي. جوست واحد شويه ديال لي زيكريتور اللي مختلفين. نشوفوا دابا نشوفوا لي ستوك
لي ستوك هما ساهلين كاع حتى لحد. اول حاجه كنديروه هي دابا الا كان عندنا لي ستوك ما كنخدموش بالطابلو. اول حاجه كنديرو هي كنشوفو كتكون عندنا ستوك فينال ديال العام الفات، يعني ديال ان موازا، وعد كيكون عندنا ستوك فينال ديال هذا العام يعني ديال ان، و تكون عندنا بروفيزيون اللي دارت العام الفات ديال ان موازا، وكتكون عندنا لا بروفيزيون ديال هذا العام اللي في ان، وكتكون عندنا لا بيرت الى فلوكا ديال الا كانت عندنا لا بيرت ديال ان كنحسبوها حتى هي. شنو كنديرو بهاد المعطيات؟ اول حاجه هو انه كنانيوليو هذا الا سولنا على سميتو ديال الستوك، لحقاش هاد لانيولاسيون ديال الستوك كتكون في الاول العام ماشي في الاخر العام. يعني فاش غادي نجيو نكتبو هكا كنكتبو هنا لو 1 2000 ان مثلا، شنو كنديرو بها؟ كنشدو كريديتو ديبيتو variation de stock de marchandises و كنديبيتو ديك لا مارشانديز على حسب، تقدر تكون مارشانديز، تقدر تكون برودوي فيني، تقدر تكون امبالاج. المهم هادشي اللي هنايا يعني تقدر تكون برودوي فيني، امبالاج، برودوي سيمي فيني. المهم بزاف اي مارشانديز اي ستوك عندك في لاكتيف سيركولون يقدر يكون هنا. من بعد شنو كنديرو في لي طرافو دافونتير لو 31/12 دابا هادي في لو 1 من بعد حنايا غادي نمشيو لو طرافو دافونتير يعني لو 31/12 ان. في هاد لو 31/12 ان شنو كنديبيتو مارشانديز و كنكريديتو فارياسيون. المهم هي دلتا، المهم فارياسيون. دونك هنا الا سمينا هذا غادي يجيو هنا نديبيتو كريديتو الا كان لو ستوك فينا سميتو 2 نجيو هنايا 2 ونديرو هنايا 2 هاكاك. دابا شنو كنديرو من مورا هادشي؟ كنانيوليو لا بروفيزيون ديال العام الفات، يعني ديال العام الفات. كيفاش كنانيوليو هاد لا بروفيزيون؟ هاد لا بروفيزيون اللي كتانيولا كنانيوليوها على اساس انها ريبريز. يعني شنو كنديرو؟ كنكتبو provision pour dépréciation des stocks de marchandises ولا المهم دو داكشي، يعني هاد المارشانديز ولا برودوي فيني ولا امبالاج ولا داكشي، ou كان crédité reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circule. هادي باش نديروها هنا بدك تكون لا ميم دات، ثاني لا ميم دات في لوبيراسيون اللي جات هنا كنديروها بهاد الثلاثه. يعني البروفيزيون اللي كانت العام الفات كنانيوليوها هاد العام بثلاثه. من بعد كتبقى لينا لا بروفيزيون ديال هاد العام. لا بروفيزيون ديال هاد العام كتكون زعما عاديه. كنكتبو دوتاسيون دي او بي pour provision de stock de marchandises la ونايا كنديرو provision pour dépréciation des stocks. دونك كتكون بهاد المونطون هذا ديال لا بروفيزيون. هادشي اللي عندنا كيتبقى لنا كا واحد هو الكا ديال لابيرت. هذا سي كا بارتيكولي، يعني في الحاله ديال الا كانت بيرت ما عندناش اكريتور بريسيز ديال البيرت
في سميتو بحال كيما عندنا في لي كريونس كل يوم مثلا عندنا ما عندناش اكريتور ديال لا بيرت. شنو كنديرو؟ كنشدو ديك لا بيرت كناخدوها كنقصوها من لو ستوك. دابا بحال نعطيك مثال، عطانا في لو ستوك فينال عطانا في لو ستوك فينال 50,000 ياك، وعطانا بروفيزيون. هادشي كنهضر لك على في ان يعني في هاد العام. بروفيزيون عطانا مثلا 3000، عندنا شاكين فيها غادي تمشي، وني عندنا بيرت ب7000. هاد 7000 هادي ما غاديش نديرو لها بيرت، غادي نشدو غادي نقصوها من هاد لو ستوك فينال، يعني ما غاديش يبقى عندنا 50,000، غادي تولي عندنا 43. شوفوا يعني هنا فاش غادي نجيو نكتبو مارشانديز مع الدلتا، يعني نبغيو نكونستاتيو لو ستوك فينال، ما غاديش نديرو المونطون ديال لو ستوك فينال اللي تعطانا، بالعكس غادي نشدو غادي نقصو منو لا بيرت، يعني غادي نشدو ناقص لا بيرت. في حالة الا ما كانتش لا بيرت ما كنديروش، وين الا كانت كنقصوها من لو ستوك فينال، ما عندنا حيت ما عندناش اكريتور بريسيز ديال لا بيرت في لي ستوك. حنا كملنا لا بارتي الاولى اللي قلنا ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال سميتو ديال هذا يا ربي. دابا غادي ندوزو للبروفيزيون بور ريسك اي شارج. هاد البروفيزيون بور ريسك اي شارج ساهل، علاش؟ لحقاش عندنا جوج ديال الانواع، عندنا يا اما بروفيزيون ديورابل ياك، يا اما مومونطان. ولي زاستيس ديالها قلال. شنو عندنا؟ يعني عندنا اسيس وحده، عندنا يا اما كيتباع كلشي ضربه وحده، يا اما البروفيزيون كتخلص كامله في عام واحد، يا اما كتكون غاليه بزاف وكنقسموها على عامين كتاب. يعني ناخدو مثلا لوكا ديال نقسموها للعيمين كتاب. شنو كندير؟ كنشدو هذا مثلا عندنا بحال مثلا عندنا واحد الباتيمون اللي واحد الباتيمون مثلا ما عرف اللي غادي نقسمو حنايا البروفيزيون ديالو على 3 سنين، لحقاش اون فيت المهم اللي غادي نقسمو مثلا على 3 سنين، لحقاش غالي علينا لو فيت ديال انه نديروه كله ضربه واحده، زعما نخدمو كله في عام واحد. دونك شنو كنديرو دي او بي pour risque et charge, ou qu'un crédité aux provisions réparties sur plusieurs exercices. دونك سيبوزون مثلا الا قالوا لينا غادي نديرو غادي نقسموهم سور 3 اكزرسيس، يعني غادي تكون هنايا ان موان 2، هنايا ان موان زا، وهنايا ان لا ميم اكريتور غادي تعاود بلا ميم مونطون. يعني الا كانت عندنا مثلا ب 30,000 غادي نشدو غادي نقسمو غادي نكتبو هنايا 10,000 عاوتاني، وتا في الثالثة ديما. علاش؟ لحقاش عندنا غادي نقسموها مثلا على 3 زون، وعندنا هنايا لو مونطون غادي نشدو غادي نقسموه على 3. سيبوزون قالك 5 غنشد ديك المونطون اللي عندنا غادي نقسموه على 5. قال لنا 10 غادي نشدو غادي نقسموه على 10، وغادي نكتبو 10 ديال لي زيكريتور بلي زاني من ديك لاني اللي بدات فيها سميتو، وغادي تنحسبو 10 سنين القدام. وديما كتكون في لو 31/12 ديما لو 31/12 ديال شاك ان، حقا سيتي شارج وكدار في سميتو كدار في الاخر في لافونتير. دونك من مورا ما كنديرو هادشي، شنو كنشدو كنديرو
كنديبيتيو entretien et réparation. TVA reçu. TVA reçu. وهنا كنديبيتيو بنك ولا كاس ولا المهم داكشي باش خلصنا. يعني هنا شنو وقع؟ شدينا هاد سميتو شريناها وقسمناها لا شارج على 3 مثلا، ومن بعد عاد غادي نشدوها وغادي نديبيتو بيني 30,000 وغادي نحسبو على لا تيفيا وني في لابونك ولا كاس غنشدو لا تيفيا ونزيدو على لونتروتيان ريباراسيون وغادي نجمعها. دونك هنايا تبقى لنا حاجه وحده اللي هي باردون هنا نسيت. هنا ماشي هنا كيعطيونا مونطون، هنا كيعطيونا مونطون اللي هو استيمي، لحقاش هادي غير استيمي، يعني اوني با سيغ واش غادي تسوى لنا بصح 30,000 درهم. الا كانت هما من بعد فاش كنجيو نشريوها ولا كنجيو نخلصو كلشي هما كيعطيونا لو مونطون اكزاكت، يعني هذاك لو مونطون اكزاكت كنشدو حنايا كناخدو منو التي في على حسب واش عاطينا تي تي سي ولا اش تي وكنديرو مع لا بنك. من بعد كنجيو لتحت وكنديرو provision pour dépréciation, provision pour charge à répartir sur plusieurs exercices, aucun débiteur, aucun créditeur, reprise sur provision de risque et charge. باش بداك لو مونطون اللي قسمناه حنايا على 3 ولا على 5 ولا على 10، المهم يعني بهذيك 30,000، يعني بالمجموع ديال هادو بحال قلتي انيوليناهم وخدينا لو مونطون اللي هو حقيقي اللي خدامين به بصح. دونك عندنا الكا الثاني اللي هو ساهل بزاف كاع، اللي هو هذا ديال ديغابل و نون ديغابل، يعني كن على حسب لا بروفيزيون اللي عندنا كنديبيتو دي او بي pour risque et charge durable مثلا. في لوكا إلا كانت بلوس دان هاديك لا شارج عندنا بلوس دان وشنو كنكريديتيو provision pour litige. إلا كان عندنا موان دان نو كنديرو دي او بي، هنايا عوض من ديغابل كنكتبو مونطان، يعني موان دان نو هنايا، وكنديرو عاوتاني بروفيزيون بور ليتيج نيت. الفرق ما بين هاد بروفيزيون بور ليتيج و هاد بروفيزيون بور ليتيج سي كو هاد الاولى كاينه في لا كلاس 4 وهاد الثانيه كاينه في لا كلاس 1. علاش؟ لحقاش عندنا هاد دي او بي ديال باردون غلطت هنا هادي في لا كلاس 1 وهادي في لا كلاس 4، لحقاش عندنا هاد ديغابل كاينه يعني كتعطينا سميتو كريونس اللي كناخدوها من الاو ا او سي، وهاد الاو ا او سي كاين في لا كلاس 1، يعني كناخدو من الكابيتال داكشي باش عندنا في لا كلاس 1. باغ كونطخ هادي الثانيه اللي هي مومونطاني كناخدوها من لا كلاس 4 لحقاش دغيا غادي نردوها، يعني ما كتكملش عام وكترد الفلوس، يعني راه ماشي الونتيغ. باغ كونطخ هادي اللي اكثر من عام كتاخد كريدي ديال بصح من الاو ا او سي الايطابليسمون لي زومبرون بري دي زيتابليسمون دو كريدي. داكشي علاش كنديرو لا كلاس 1 وهنا كنديرو لا كلاس 4.